حلو حلو. انا معايا ورقتين شبه بعض، بس انا عامل هنا حاجه. بصوا انا عامل ايه هنا. دي ورقه عاديه، بصوا بتولع بصعوبه. بصوا اللي انا عامله هنا بقى. تعالى هنعمل مقلب في جيرمين تاني. هي فاكرين ان انا هعمل لها لعبه دلوقتي جامده. تعالوا. بص يا جيرمين بقى اللعبه ايه بقى. بص انا معايا ولعتين هنا وكليبس وجنيه. اوكي. بص المره دي مش خدعه ولا سحر، يعني هو رهان. ايه؟ معلش دي بتدور على بتقول لي ازازه. مفيش حد يا جماعه، احنا تمام. بصي انا هراهنك على فلوس دولارات اهو، نحطها هنا وهراهنك على اللي احنا نعمل حاجه كده بالورق. ماشي؟ على فلوس؟ اه. لا على اللي انت عايزاه. خد دول. ايه؟ انا عايزه الرهان على دي. على السلسله؟ طب هي كده هتخسر يعني. ماشي خد. بس بشرط. ايه؟ انا لو كسبت هاخدها. بجد صدقوني لو كسبت والله احنا ده لعبه. والله هديها لك. هاخدها. اوكي. اهي هي جوه هنا. ماشي؟ موجوده. كمل عليها بس. موجوده اهي. ايوه اهو. نقفل الكليبس ده هنا. ماشي اهو. سلسله بس. بص بقى الرولز بتاعت اللعبه ايه؟ ان انت تفضلي تعملي الولاعه هتولع ولا هتفرقع ولا ايه؟ تفضلي تعملي خرام هنا اهو، دواير كده. اهم حاجه الجنيه ما يقعش. شوف مين اللي هيعمل دواير اكتر. خلاص بس كده احنا نوطيها كده شويه اهو. خلاص شوف مين هيعمل دواير اكتر. او دايره اكبر. انا لو كسبت هاخدها بجد. خديها. ماشي المشكله كلها في الدواير. او دايره اكبر. يعني انت لو عملت دايره واحده بس اكبر من واحده من دول تاخدي السلسله كمان. ماشي؟ يعني ثانيه واحده بس. إيه؟ يعني لو انا عملت دوريه اكبر من دي، اكبر من الست، يعني اكبر من اي واحده من دول. 2 4 6 6 دواير. لو عملت 7 مثلا هاخد السلسله. ماشي اهو. السلسله خديها. ماشي اهو. خدها. اهي انا خليك فاكره انا عامل دول، خليهم على جنب عشان نبقى شايفينهم. اوكي اهو. خدي اقفلي اللي عندك. يا اما دايره اكبر من دول، اي واحده بس اكبر من دول، يا اما تعملي 7 بقى. بس كده سهله اهي. انسى السلسله بقى. ماشي يلا. ايه ده؟ خسرت السلسله والجنيه وقع. اهو. ايه ده؟ ايه ده؟ دي سخنه جدا. ايوه. طب ما انت خسرتي الجنيه وقع. ماليش دعوه. انا ما ولعتش الا دوريه واحده بس. طب ايه اللي حصل ده؟ انت بتسالني انا؟ طب ايه اللي عمل كده؟ انت بتسالني انا برضه. بتسالني انا. هو انت قاري عليها حاجه يعني؟ لا بامانه. امال ايه؟ لا امال ايه طيب؟ لا الورقه عاديه جدا. طب انت مش شفتي الورقه كانت عاديه يعني؟ ايوه ما كانت عاديه جدا. ما كانش فيها حاجه. هي اصلا راحت فين الورقه؟ انا كده خدت السلسله. ماليش دعوه. انت خسرتي. تاخديها. دي حتى سخنه جدا. ما هي اللي عملت كده. عشان كده انا مش انت لو لبستيها دلوقتي على فكره تختفي. خدي البسيها. لا مش عايزه البسها. لا. طب دلوقتي يا اما انت قاري حاجه على الورقه. صدقني مش قاري حاجه بامانه. بجد. يا اما انت قاري حاجه على الورق، يا اما دي فيها حاجه. لا بامانه مش قاري. مش قاري. من غير زعل. انا قلت لهم في الفيديو برضو زي الفيديو اللي فات. ما هو مفيش حاجه مستخبيه.